السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في موقع كولتور. الجزء الثالث من درس الدياغرام. ان شاء الله في هذا الجزء هذا غادي نطرقوا. عطيت دابا جوج شيما وعطيت كيفاش فاش يكون مصوبه الشيما في الدياغرام. هما في الحالة ديال التمارين وديال الامتحانات كيعطيو حاجة واحدة، كيعطوك الشيما. اما كيعطوك الشيما وكيعطوك القيمة ديال كل نقطة، وتيقول لك نتايا خرج لي صوب لي، يعني رسم لي الشيما ديالي في الدياغرام. ولا كيعطوا لك هاد الشيما في الدياغرام اللي هي هادي فوس، اللي هي كتكون عبر هاد الورقه هادي. الورقه هادي كتكون مصوبه وكتكون عارف لا طومبيراتور ديالها كل وحده. يعني الطومبيراتور باش تعرف الطومبيراتور ديال هاد النقطه هادي ولا ديال هادي كت دير الاسقاط هكا ديال الطومبيراتور بحال هكا، كتعرف القيمه ديال. يعني هما كيعطوك حاله واحده، اما كيعطوك هذيك خرج لي هاد القيم هادو، ولا كيعطيك هاد القيم هادوك يقول لك صوب لي رسم لي. دابا في هاد الحاله هادي غنخدموا بهم بجوج ونعرفوا كيفاش البرانسيب، كيفاش نفهموا عطونا اي وحده نخدموها. دابا غنحاولوا كيفاش نخرجوا لا طومبيراتور دو كوندونساسيون. لا طومبيراتور ديال الكوندونساسيون اللي هي هذه وهذه، اللي هي هذه كامله. يعني في هذه الحاله هذه الا عطاوناهما البريسيون ديال الكوندونساسيون، يعني اللي هي هوت بريسيون كتكون هذه القيمه هذه. كندير كنسطر هكايا هذيك النقطه اللي كتقاس لي مع هاد الشيما هكا. النقطه هذه كنشوف هكا، كنلقى القيمه الطومبيراتور ديالي هنايا، ولا كنجي هنا وكنشوف الطومبيراتور ديالي هنا هكا، كتكون اسقط هكا بهاد الحاله هادي. يعني كيفاش ولا ما عطاوناش هادشي، كيفاش كنعرفوا الطومبيراتور ديال الكوندونساسيون. يعني الطومبيراتور تي كا شنو كتساوي؟ كتساوي température température de l'air extérieur. Température de l'air extérieur زائد دلتا تي توتال دلتا تي يعني température توتال ديال كوندونسور. يعني في هذه الحاله هذه الا جاو قالوا لنا هما حسبوا لي دلتا تي توتال دو كوندونسور، شنو غادي ندير؟ غادي ندير التمبيراتور ديال الكوندونساسيون ناقص تمبيراتور دو لير اكستيريور. لا تمبيراتور دو لير اكستيريور هي الهواء الخارجي اللي جاي حدا الكوندونسور. صافي. يعني شنو كندير التمبيراتور دو كوندونساسيون ناقص تمبيراتور دو لير اكستيريور. صافي باش كنخرج دلتا تي توتال دو كوندونسور. اوكي. هما في الحاله هذه الا عطاوك هذه يعطيوك هذه، ولا عطاوك دلتا تي توتال دو كوندونسور، ولا عطاوك ما يعطاوكش طومبيراتور دو كوندونساسيون. وحتى في حاله اللي ما عطاوكش هذه وما عطاوكش هذه، الطومبيراتور ديال الكوندونساسيون تخرجها الا عطاوك البريسيون ديال الكوندونسور. يعني هوت بريسيون عطاوك القيمه ديالها مثلا هو 20، كدير هكايا كتقاس مع هادي هنا هاد النقطه هادي كتشوف الفوق، ولا كتمشي بحال كتجي مع حتى لهاد النقطه، تجي لهاد النقطه هادي هنايا كتشوف التمبيراتور ديالك هنا. في هاد الحاله هادي يعني كيبغيو يحصلوا في الامتحانات، ما يعني كيشوفوا الانسان واش فاهم ولا ما فاهمش. نمشي ولا بغينا نحسبوا لا تمبيراتور، لا تمبيراتور ديال ليفابوراسيون. حتى هي التمبيراتور ديال ليفابوراسيون بحال يعني التمبيراتور اللي هي باس بريسيون اللي هي هذه كتكون القيمه ديالها تقدر تكون ناقص 10، تقدر تكون ناقص 5. كنشوف هنايا كنوصل لهاد النقطه هذه. هاد النقطه هذه هي اللي كتحدد لي التمبيراتور ديال ليفابوراسيون. كنشوف شحال فيها، تقدر تكون ناقص 5 ناقص 6 بحال هكاك. يعني تمبيراتور ديال ديفابوراسيون
شنو كتساوي؟ كتساوي لنا température chambre de la chambre froide. La température de la chambre froide ناقص حتى هي كذلك دلتا تي توتال ديال الافابوراتور. في هذه الحاله هذه حنا ما نلقاوش المشكل في طمبيراتور ديال كوندونساسيون، ما نلقاوش المشكل في طمبيراتور ديال ليفابوراسيون صافي، وما نلقاوش المشكل في دلتا تي توتال ديال كوندونسور، وما نلقاوش المشكل دلتا تي توتال على ليفابوراتور. هاد القيمات هادو كيعطيوهم لكم ضروري، ما كيعطيوهم لكم ديال الشامبر فخوا وديال طمبيراتور دو ليكستيريور. اوكي، هنا راه كنديروا الناقص وهنا راه كنديروا الزائد. في الكوندونسور كنديروا الزائد وفي الشامبر فخوا كنديروا الناقص، واخا حيت لافابوراتور كتنقص درجه الحراره و الكوندونسور كتزاد درجه الحراره. دابا ندخلوا القيم ديالنا. عندنا طمبيراتور عندنا سورشوفي فونكسيونيل. سورشوفي فونكسيونيل فين جا؟ هنايا سورشوفي فونكسيونيل جا هنا، ها هو السورشوفي. تطرقنا في الجزء الاول الثاني كنبينوهم، كنعاود نكرر حيت بهم كتخرج القيم ديال هذا السورشوفي فونكسيونيل. هو هذا يعني سورشوفي فونكسيونيل شنو كيساوي؟ سورشوفي فونكسيونيل شنو كيساوي؟ هادشي كيساوي طمبيراتور يعني طمبيراتور سورتي، يعني كتساوي طمبيراتور سورتي ليفابوراتور، يعني بلا ما نكتب طمبيراتور سورتي ليفابوراتور اللي هي اش ناقص طمبيراتور ليفابوراسيون. هادي تيتا كي وهذا تيتا زيرو، تي زيرو. يعني سورشوفي فونكسيونيل شنو كيساوي؟ سورتي طمبيراتور سورتي ديال ليفابوراتور ناقص طمبيراتور ناقص طمبيراتور ديال ليفابوراسيون اللي هي كتساوي ناقص تي زيرو. صافي، هذه هي سورشوفي فونكسيونيل. الا قالك سورشوفي فونكسيونيل كتحسب له بهاد القيمه هذه، ولا قال لنا حسب لي سورشوفي كوندويت اسبير. قال لك حسب لي الشريف، قال لك حسب لي سورشوفي كوندويت اسبير، يعني سورشوفي داسبير اللي هي هكا سورشوفي داسبير اسبيراسيون اللي هي شنو كتساوي؟ كتساوي طمبيراتور سورشوفي داسبير شنو كتساوي؟ طمبيراتور اونتري الكومبريسور اللي هي ا ناقص طمبيراتور ديفابوراسيون اللي هي تيتا زيرو. هاكاك يعني سورشوفي فونكسيونيل سورشوفي داسبير شنو كتساوي؟ اونتري طمبيراتور اونتري ديال الكومبريسور ناقص طمبيراتور ديال كوندونساسيون تي زيرو. قال لك اسيدي، قال لك عطينا سورشوفي توتال سورشوفي توتال قال هي طمبيراتور اونتري الكومبريسور اللي هي ا ناقص طمبيراتور ليفابوراسيون. عفوا هنا السورشوفي داسبير كتساوي طمبيراتور اونتري الكومبريسور ناقص طمبيراتور سورتي ديال ليفابوراتور اللي هي اش. وهنا سورشوفي توتال هي طمبيراتور اونتري ديال الكومبريسور ناقص طمبيراتور ديال ليفابوراسيون اللي هي تي زيرو. عفوا على هاد دابا نمشيو طمبيراتور سو ريفرويديزمون. عندنا سو ريفرويديزمون اللي هو هذا، هنا كتكون سو ريفرويديزمون، ها هي سو refroidissement de condenseur.
سو ريفخواديسمون ديال كوندونسور. شنو كتساوي اللي هي كتساوي طومبيراتور دو كوندونساسيون. طومبيراتور دو كوندونساسيون اللي هي هذه هي تيكا ناقص طومبيراتور سورتي الكوندونسور اللي هي سورتي كوندونسور اللي هو او، هي ناقص او. صافي. عندنا سو ريفخواديسمون لين داسبير لين ليكيد. سو ريفخواديسمون لين ليكيد اللي هي سو ريفخواديسمون لين ليكيد. كتساوي طومبيراتور سورتي ديال الكوندونسور، كتساوي طومبيراتور سورتي دو كوندونسور ناقص طومبيراتور اونطري دو طوندور. كتساوي طومبيراتور سورتي دو كوندونسور اللي هي او ناقص اونطري دو طوندور اللي هي اف ناقص اف. دابا خصنا نحسبو سو ريفخواديسمون توتال. سو ريفخواديسمون توتال. سو ريفخواديسمون توتال كتساوي طومبيراتور ديال الكوندونساسيون، طومبيراتور الكوندونساسيون اللي هي تيكا ناقص طومبيراتور اونطري دو طوندور ناقص طومبيراتور اونطري دو طوندور اللي هي اف. هادي تيكا ناقص اف. واخا صافي. عندنا سورشوفي او ريفولمون. سورشوفي او ريفولمون سورشوفي او ريفولمون شنو كتساوي طومبيراتور سورتي لو كومبريسور اللي هي بي ناقص طومبيراتور لو كوندونساسيون اللي هي تيكا. في هاد الحاله هادي الا مشاو عطاكم هادي، اذا غتعرف تخرج القيم ديال كل وحده. عطاك هادي اذا عطاكم غتعرف تخرج القيم ديال هادو سورشوفي فونكسيونيل، سورشوفي دون لا اسبير، سورشوفي توتال. هنايا دي سورشوفي يعني هي سورشوفي ريفولمون. هنا سو ريفخواديسمون ديال كوندونسور، سو ريفخواديسمون دي لين ليكيد حيت هنا كيولي ليكيد في الحال اللي كيولي ليكيد 100%. وهنا سورشوفي توتال يعني في هاد الحاله اللي عطاك تعرف تخرج. يعني خصك تحفظهم هادو، راه خصهم يتحفظوا مزيان. وراني انا حاولت نعطيكم البرانسيب، يعني ما نزيد عليكم ما نقص. البرانسيب اللي تقدر تفهم بلا ما ديك الزيادات. المهم نتمنى لكم التوفيق، نتمنى يعجبكم هاد لا فيديو هذا وتفهموا مزيان.